صحي كاينات، بتضحي بحبكن لأنك فكرتي رح أعترض عليه؟ كاينات الحب شعور غالي وأساسي، ما بيصير نتخلى عنه بهاي البساطة. مثلاً أنا مرتي عم تظلمني بكتير مواضيع، رغم هيك لهلأ بحبها كتير ومستعد أعمل أي شي كرمال حبنا لو شو ما كان التمن، حتى لو كرهانتني. المفروض إنه تواجهي الدنيا كرمال اللي بتحبيه، مو تتركيه هيك. روقي خلاص، بكفي، ليش عم تبكي؟ خلص حاجتك دراما وبكي كاينات، أنا عن جد فرحتلك من كل قلبي والله. كاينات؟ عيلتنا ما بتصون الارتباط، قارنينا بعيلتها لدعاء، مخلصين كتير وما بيخونوا. مستحيل تلاقي شاب أحسن من حافظ، وأنا متأكد إنه حافظ رح يكون زوج مثالي. وإنتي رح تكوني زوجة منيحة. للأسف لما ظلمت دعاء ظلمت عيلتها معها كمان، وبسببك رح يشفوا. حافظ معدنه منيح مثل أخته تماما، بس الأحسن منه خالي حميدة، تعرف إمتى تحبهم وإمتى تقسى عليهم. أنتي محظوظة لأنك رح تكوني قريبة من هالعيلة، يعني رح تصيري مرته، ولأنك بنت حماها. دعاء مرت أخوكي بالأول وأخته لعريسك. حافظ، بغض النظر عن اللي عملته عيلتي بأختك، أنت مستعد تتزوج أختي لهلأ، وما بيعمل هيك شيء إلا اللي قلبه أبيض كتير، وأنت طلع قلبك كبير مثل قلب أختك. لهيك ما في داعي أطلب منك تنتبه على سعادة أختي، أنا متأكد، بس حابب أكد عليك من باب الأخوة مو أكتر. الله يوفقكن ويرضى عليكن. خلص، ليش لساتك متوتر وخايف مني؟ معقول ما أنك حابب تعانقني؟ اعذرني، أنا خفت اتعصب وتعيت، كمان تطلب مني اتركها وروح، لهيك خفت لما قالوا عن التفتيش، بدي احميها. بس هلا انت ريحت لي قلبي. ما حدا رح يفتش غرفة حافظ، حافظ ما سرق شيء، والمصاري شو بهون المصاري؟ المصاري معي امي، ومع هيك زوجي حيدر كتير غلط امي، ولازم يتعاقب على غلطه قدام كل العيلة، والعقوبة هي إنك تقول قدام الكل قديش بتحبني وبتحترمني. أنا بعترف قدام الكل إني بحبك كتير يا غزل،
اسمعني حافظ، أنا اللي بعرف قديش الحب مهم، بس بعرف كمان قديش صعب علينا اللي منحبه يتغير وينقلب ضدنا. من قلبي بتمنى إنه ما يتدمر أي حب صادق بين اتنين. أنا مبسوط لأنكن مبسوطين. تعي روقي. لازم تكوني معنا لتكمل هاي الجمعة. يلا تعي. أنا مو تزوجتك؟ شو بدك أكتر من هيك؟ أنتي مانك ضيفة، أنتي مرتي، وأنا قلت للكل إني بحبك وبحترمك كتير يا غزل، وهالزواج ما نوع عبء علي، أنتي بالنسبة إلي نعمة. دعاء، روهان، شو هاد؟ فكوني، شو عم يصير هون؟ فكوني يلا. وأخيرا قدرنا أنا وروهان نمسك هاي المرة الخبيثة، وهلأ رح ننتقم منك على كل شي ساوتي. لا لا، شو هاد؟